يوم صار موقف خطير في الحمام، اللي هو شنو؟ تم فاقع من الريحة وأشوفنا في الحمام، ذا في الحمام أشوفه، قلت هلا والله خلاص ذا هو اللي بيخلي الثام مية نعناع. أفارق نص ساعة نص ساعة تخش صار الضرس اللمعان يدقون لاق تقول كفرات. بعدين شو أقرأ فيه ايش مكتوب؟ شامبو منظف شعر، ما شاء الله شامبو كذا حسبي الله عليكم. او انا اقول الزبال يطلع من ثامي، تقول حوت في بحر قافص، وانا اقول سوى مستانس على الراقه واخر شيء يطلع لي شامبو.